السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم قررت انني غادي نبارطاجي معكم السلعة اللي جبتها باش نترزق فيها الله. اول حاجة بغيتكم كاملين تخموا معايا اش كاين، اللهم بارك، في هذه الكرتونه هذه. كلشي قلنا في الكومونتيرات اش طاح في بالو، واللي جابها صحيحه عنده شي هديه ان شاء الله، خير ان شاء الله. يلا على بركة الله. اللهم بارك. اللهم بارك، كاين بزاف ديال الخير. اول حاجة جبتهم هما les parfums اللي كندير فيهم العرض، ها هما جبتهم. انا غنحط هذاك الشيء نستفو في الارض عاد نوريه لكم بال détail. المهم هانتوما كاين، كاين كل الخير. ها اللهم بارك، ها اللهم بارك. كاينين les parfums، كاينين شي حوايج زوينين غتشوفوهم معايا اليوم. شوف شي حاجة اللهم بارك كاينه المعنى، وغنقول لكم حتى الاثمنه بال détail. المهم انا نجبد هاد السلعة هادي غنحطها في الطابله وعاد نوريها لكم. هما الحباب الزينين، ها هي السلعة اللي تقدينا بغينا نترزقوا فيها الله الا سخر الله. بالنسبة ما عرفتش الصراحة باش غنبدا لكم. اول حاجة عندي العطور، حب الكلمات اللهم بارك. عندنا اميره العرب، يعني كاين اللهم بارك سلعه مزيانه. هادو ماشي original، هادو copie فقط للاشارة باش الناس يصاحبوا راه كاين ال original ولا شي حاجة. هذه اللهم بارك يلاه جبتها بصمة منار، هذه تا هو عطر خطير اللهم بارك. هذا مخدوم على ال original المليح اللهم بارك ديالو. عندك امير العود عنبر، شي حاجة واعرة ما شاء الله. عندك الشيخ زايد حتى هي ما شاء الله زوينة، هذا تا هو ما شاء الله يلاه جبتو. امير العود جود، شي حاجة qualité ديال بصح، شي حاجة مزيانه ما شاء الله. بالنسبة لهاد العطور هادو راكم عارفين كاين ال pack ديال 4 العطور ب 200 درهم، ثمن ماشي جد مناسب. هذا عرض ديال الفيسبوك وديال تيك توك لا غير، يعني الا بغيتي تواصل معايا في الرقم قول لي خويا بغيت العرض، الله يرحم الوالدين. زيد اش عندنا عاوتاني تقديت اللهم بارك. بالنسبة للنساء حتى نتوما راه ما نسيناكمش هاد المرة هادي، يلاه اللهم بارك. شي حاجة la marque، اول حاجة كارتي. بالنسبة للثمن اللي غتسمع هنا، اي واحد شا الجملة بغى ال détail راه كاينين اثمنه جد مناسبين. شوف اللهم بارك، بعدا ضربوا لي غير على كتيبات ديال la marque كارتي، انا اللهم بارك كتيب ديال كارتي والبطاقه ديالها وال bracelet ديالها اللهم بارك. هانا ضرب لي على ال boîte، boîte مطبوعة من اللور، شي حاجة اللهم بارك الفخامة. تا شوف شي حاجة اللهم بارك اخويا العزيز، شوف شي حاجة الفخامة، الفخامة، الفخامة في la marque كارتي، شي حاجة الفخامة اللهم بارك، شي حاجة ال top ديال ال top ديال ال top. هاد السلعة هادي شحال كيبيعوا فيها؟ غتلقاو مديرين لها بالبواطه la marque كارتي، غتلقاو مديرين لها شي 900 درهم 1000 درهم. بالنسبة لاي واحد غيبغيها عند من؟ عندي انا وعند هميزات حلال، اللي احتاج شي حاجة عاوتاني يدخل الانستغرام يشوف هميزات حلال راه كاين موجود الخير، كتبقى فقط 600 درهم شاملة التوصيل، الله يرحم الوالدين. وضروري من ال cadeau، غير قول لي راني جاي من الفيديو ولا جاي من البث، غير قول لي غير من جاي، كنتي جاي من store اللي يلاه غنلونسيو، اللهم يسر يا ربي امين. بطبيعة الحال عندنا عاوتاني كارتي شكل اخر اللهم بارك. شوف يا العيالات يا الرجالة اللي بغاو يتقلاو في العيالات، وحده من الجوج هادي. شوف هاد البياسه ما شاء الله خطيرة يا خويا الحبيب، اللهم بارك. شوف تبارك الله، شوف ترى خطيرة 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 ديال بصح، ترى بياسه راه ما شاء الله، بياسه مخدومة وبياسه مفينيه في la marque كارتي، كيبيعوهم ب 900 درهم، غتلقاهم ب 900 درهم، غتلقاهم تقدر تلقاهم 700، ولكن بوحدها بلا بواطه الله يرحم الوالدين. هذه راه بواطه ملكية، بشحال هادشي؟ هادي وهادي فقط 600 درهم وشامله التوصيل، وضروري من ال cadeau ولا بد من ال cadeau. انا اللهم بارك جبت عاوتاني البراسليات الله يرحم الوالدين ديال la marque، ها هي الله يرحم الوالدين هاد la marque هادي اللهم بارك. ترى شوف شي حاجة البراسليات، شي حاجة الفخامة. شوف اي واحد احتاج شي حاجة الا ما بانش ليه الفيديو شي حاجة مزيان يدوز عندي غير الخاص، يدوز عندي الانستغرام ها هي، ولا يدخل عندي التيك توك ها هو ميزة حلال، هانا اللهم بارك شي حاجة ما شاء الله، ولا الفيسبوك هانا اللهم بارك. العشاق ديال ال bracelet، هاد les bracelets هادو، هاد les bracelets كاملين اللي كتشوفوا كاملين acier inoxydable ديال الماء، عوم دوش في البحر ما عندكش مشكل، ما كيمشي لي من اللون، ما كيتصداو ما والو. بالنسبة للحباب لهاد البراسليات هادو، هاد البراسليات. فقط 200 درهم، فقط 200 درهم شاملة التوصيل. الله يرحم الوالدين. الا خديتي bracelet ومكانه كتكون عندك واحد ال remise زوينة ديال بصح. العشاق ديال هاد la marque هادي، العشاق ديال هاد la marque شي حاجه، اللهم بارك. قرب لي تشوف هاد الجميله، قرب شاخ، اللهم بارك يا اخي. شوف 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 شوف، اللهم بارك. ترى pièce خطيره، pièce وخطيرة خطيرة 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 الى ابعد الحدود اخويا العزيز، الى ابعد الحدود. ضرب لي يا معلم على ال pièce كي دايرة هادي ال pièce هادي مطبوعة فيها اللور، مطبوعة منقوشه في السداده ديالها، منقوشه Genève Suisse made. وبالنسبة للحباب ديال ال pièce هادي راه high copie مليحه، ماكانه اوتوماتيك، هادي معروفة هاد ال montre هادي، اللهم بارك. والاثمنه اللي غتلقى، هاد الاثمنه اللي غنقول لك في هاد الساعة هادي، باليقين ما تلقاش شي ثمن بحال هادي في ال high copie المليح، ال high copie المليح وال master copie المليح المليح، فهمتي، بين قوسين المليح. عندك الجاج مطبوعة فيه الروليكس، الجاج المليح. عندك السداده الداخل ديالها منقوشه، مطبوعة فيها عيار 18، 18 K، يعني pièce خدامه. شحال كيبيعوا فيها ب les sites؟ هانتوما اللهم بارك، شحال كيبيعوا فيها ب les sites. بالنسبة الا خديتي معاها، الا خديتي هاد البواطه هادي، الا خديتي هاد ال pièce هاد الروليكس، الا خديتيها وخديتي مع هاد البواطه غتبقى لك فقط 900 درهم باش غتبقى لك، الله يرحم الوالدين، واحد الثمن اللي مناسب للغايه، اللهم بارك. هذه هذه pièce خطيره، pièce خطيرة و pièce ساويه الثمن و pièce مفقوده، الله يرحم الوالدين. انا غنحط لكم التصاور، شوف الحباب، انا غنحط لكم التصاور انا، اللهم بارك. انا نحط لكم التصاور لما بانتش مزيان. حتى هذه pièce automatique، pièce خطيره، pièce مخدومة ما شاء الله، pièce مخدومة ما شاء الله. هذه هي high copie مليحه، مطبوعة فيها جونيف، منقوشه اللور في الظهر ديالها. الجاجه هانتوما لا طليتو عليها غتبان لك واحد اللوغو مطبوع فيها، اللهم بارك. هادي اللي خديتي مع هاد البواطه، اللي خديتي هاد البواطه بعد هاد الساعة هادي، هاد هير كينغ هادي كتبقى ب 1200 درهم باش كتبقى هي والبواطه ديالها الملكيه. اما الا بغيتي تاخذ هاد البواطه الملكية مع هاد الساعة هادي غتبقى غير ب 1000 درهم. وعاد عاوتاني اللهم بارك la marque فيستينا الغنية عن التعريف، خليني من هنيني. شوف شي حاجه اللهم بارك. هذه الحباب كاينه غير pièce حبه اللي كاينه، لا غير حبه وحده اللي كاينه، pièce خطيره. هانتوما اللهم بارك la marque فيستينا، pièce مخدومه، pièce qualité، pièce خطيره، pièce ناضيه، 100 متر تحت الماء، 100 متر تحت الماء. وبالنسبة لهاد ال pièce اللي دوزت هاد ال pièce راه 300 متر تحت الماء. انا نحط لكم les photos ديالها. pièce مخدومه، pièce qualité، chronographe خدامين فيها الموليات بثلاثه. بشحال كتبقى الثمن فيها؟ واحد الثمن اللي مناسب. ال première copie ديال l'original، ال première copie ديال l'original كتبقى فقط، عندي حبه وحده اللي عندي، كتبقى فقط 1000 درهم شاملة التوصيل. واللي بغاها يتواصل معايا، وضروري من ال cadeau، فيما تواصل معايا يقول لي خويا العزيز بغيت ال cadeau ديالي. ضرب لي على هاد البياسات ما شاء الله. شوف تحفة فنيه، تحفة فنية يا اخي. العشاق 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 ديالاش، العشاق ديالاش، العشاق ديال ال classe والاناقه. هانا اللهم بارك، بياسات خطيرين اخويا الحبيب، بياسات خطيرين. هادو تا هما اوتوماتيك، ال high copie، ال high copie المليح، ال high copie المليح، ال high copie المليح المخدوم على l'original. هانا اللهم بارك، عندنا جوج بياسات هادو في هذا الشكل هذا وفي هذا الشكل هذا. انا بالنسبة للثمن ديال هادو الحباب كيبقاو ب 900 درهم بهاد البواطه هادي، الله يرحم والدين. ما علينا، هاد البواطه راه مليحة اللهم بارك. بغيتيها بعد البواطه الملكية كتبقى فقط 1000 درهم.